السلام عليكم أصدقائي الطلبة، أتمنى تكونوا بخير. وصلنا لديلي دو بريسكريبسيون في هذا الدرس ديال دروا دي زافير. لي ديلي دو بريسكريبسيون هما المدة ديال التقادم، المدة اللي من موراها كيكونوا هادوك المتابعات كيفقدوا واحد القوة ديالو. Il s'agit de la prescription des recours cambiaires. هنا حنا كندويو على المدة ديال التقادم ديال هادوك المتابعات اللي كاينين في هاد القانون المصرفي ديال هادشي ديال les moyens de paiement et de crédit qui est une prescription extinctive ou libératoire. كاينين شي مدات اللي هما كيتقادموا فحال هكاك طبيعيا حيت فاتت واحد المدة، وكيكونوا ليبيراتوار يعني كيحرروا الانسان من هذيك لا موناس اللي كتكون تابعه. C'est-à-dire qui atteint l'action cambiaire qui résulte de l'engagement par chèque. اللي كتسالي هذيك المتابعة ديال هذاك اللي كان دار التزم بهذاك الشيك وسنا فيه. Ainsi le porteur حامل ديال الشيك même diligent واخا راد البال، c'est-à-dire qui a présenté le chèque dans les délais، مشى حط الديلي في الوقت داك الشيك في الوقت ديالو ودار البروتي. S'il n'a pas poursuivi le recouvrement du chèque pendant les délais qui lui sont impartis par la loi، واخا هو ديليجون راد البال ودا الشيك بريزونطاه في الوقت ودار بروتي، إلا ما تبعش التحصيل ديال داك الشيك، قام بالتحصيل ديال الفلوس ديال داك الشيك في المدة اللي كيقولها القانون، بير سون دروا او ريكور كومبيير، كيمشي ليه هداك الحق ديالو في المتابعة سوا ديزون المصرفية. Les signataires du chèque ne peuvent en effet rester éternellement menacés par des recours aussi solides. هادوك الناس اللي كيسنيو في الشيك ما يمكنش غادي يبقاو حياتهم كلهم وهما متابعين على بهاد لي ركور اللي دوينا عليهم دابا متابعات. يعني كاينه واحد المده ديال التقادم مني كتفوت كيولي داك الانسان فحال الا ما دار حتى حاجه. L'article 295 a prévu 3 délais de prescription en fonction des parties en présence. كاين 3 ديال المدد ديال التقادم هذا en fonction ديال داك الناس اللي هما حاضرين. pour اول حاجه pour les actions du porteur الحامل ديال الشيك contre les endosseurs دوك اللي داروا التظهير، le tireur اللي دار السيناتور مول الشيك، et les autres obligés دوك الناس الاخرين اللي هما اوبليجي يخلصوا حتى همايا بطريقه او باخرى. la prescription est de 6 mois à partir de l'expiration du délai de présentation. المده ديال التقادم ديال هاد لي زاكسيون اللي خصك دير كونتر لو بورتور لي زوندوسور لو تيرور، اللي خص يدير البورتور كونتر لي زوندوسور لو تيرور اي لي زوتر اوبليجي، خصو يديرها في ظرف ديال 6 ديال الشهور à partir de l'expiration du délai de présentation. مني سالا داك الديلي دو بريزونطاسيون من تماك خصك تبدا تحسب 6 شهور. في الاجل ديال ديك 6 شهور خصك تقوم بالمتابعه ديالك. pour les actions des divers obligés les uns contre les autres، بالنسبه لدوك العمليات ما بين هادوك الناس اللي ملزمين بالخلاص ديال داك الشيك بيناتهم، la prescription est également de 6 mois à partir du jour où l'obligé a remboursé 6 شهور نيت ابتداء من هذيك لادات اللي هذاك لوبليجي a remboursé، يعني خلص هذاك الشيك à l'amiable يعني بطريقة حبية، ou du jour où il a lui-même été actionné en justice. مادام هذا obligé راه يقدر
واحد البورتور يا اما جا عنده وقال ليه غادي تخلصني وخلصو حبيا، غادي تحسب من هذيك لا دات فوقاش هو خلص لو بورتور، ولا غادي تحسب من لا دات اللي جا داك البورتور و تابع قضائيا هاد لوبليجي هذا، غتحسب 6 ديال الشهور. Enfin, pour l'action du porteur contre le tiré, الحامل ديال الشيك contre le tiré اللي هو généralement la banque, le délai de prescription est devenu d'un an ولا عام au lieu de 3 ans précédemment prévu par le Daïr 39 à partir de l'expiration du délai de présentation ابتداء من تاريخ انتهاء هذاك الأجل ديال التقديم ديال الشيك. دابا شفنا المدة اللي من موراها كيتقادموا هادوك لي روكور ما كيبقاش عندهم واحد القيمة. نشوفوا دابا لي روكور كومبيير. Lorsque le tireur aura accompli ses obligations de vigilance مني هذاك الحامل ديال داك الشيك كيقوم كاع بهذوك الواجبات ديالو il peut alors exercer ses recours combiaires contre toutes les personnes obligées en vertu du chèque. يقدر يتابع كاع هذوك الناس اللي هما ملزمين بالخلاص ديال داك الشيك ولا متينين فيه. Celles-ci sont en effet tenues solidairement envers le porteur. هادو كلهم كيكونوا ملزمين بطريقة جماعية باش يخلصوا الحامل ديال داك الشيك. Ce dernier peut agir contre ses signataires individuellement. يقدر يتابع شي واحد شخصيا بوحدو séparément ou collectivement ولا يتابعهم كلهم بدقة واحدة sans avoir à respecter l'ordre dans lequel ils se sont obligés وبلا ما يحترم هذيك الترتيب ديال شكون هو اللي اوبليجي رقم 1 ولا شكون هو اوبليجي رقم 2. لا، اللي يبغي يعزل يتابعو كلهم ملزمين باش يخلصوا داك الشيك. Il peut leur réclamer le montant du chèque non payé. غادي يطلب منهم باش يخلصوا المونطون ديال داك الشيك اللي ما تخلصش. Les intérêts plus les intérêts à partir du jour de la présentation. حيت واحد المونطون اللي هو 10,000 مثلا في واحد لانستون تي الا داز عليه عام راه ما كيبقاش ساوي غير 10,000 راه 10,000 بلس لي زانتيري و بلس لي فري دو بروتي اللي كان مشى صاوب وداك لي زافي اللي كان كيدير حتى هما اللي غيخلصوهم. Celui qui aura remboursé le chèque et ses frais اللي خلص ليه الشيك وهاد الاتعاب هادو اللي خسر اورا الور لي ميم دروا كو لو بورتور كيوليو عنده نفس الحقوق اللي كانوا عند داك الحامل ديال الشيك. ريكور كونتر لي زوتر سينياتير افيك سوليداريتي حتى هو عنده الحق يتابع هادوك لي سينياتير كلهم وكتبقى غادا فحال كتوصل عند البورتور. Cependant, en cas de prescription ou en cas de déchéance إلا فات الوقت ديال هاد لي ريكور ولا شي واحد مبقاتش عنده الأهلية لو بورتور نيغليجون هذاك الحامل ديال داك الشيك اللي ما مديهاش في داك الديلي دو بريزونطاسيون ما دارش البروتي وهذا كيمشيو ليه بعض الحقوق ولكن كيبقاو عنده شي وحدين اخرين. Il conserve une action de droit commun contre les différents obligés pour enrichissement sans cause. كيبقى عنده الحق بأنه يتابعهم في الدروا كومان بسبب بأنهم داروا الاغتناء بدون سبب. Normalement, le porteur devra intenter son action contre celui qui lui a remis directement le chèque. هاد البورتور خصو يتابع هذاك اللي عطاه الشيك في يديه. علاش؟ Car, comme on le sait, la remise du chèque n'emporte pas novation. اش كتعني؟ C'est-à-dire qu'elle ne se substitue pas à l'obligation originale. راه ماشي عطيتك الشيك راه صافي راه انا وياك راحنا مزيانين، لا، راه لوبليغاسيون هي الخلاص ماشي لوبليغاسيون هي تعطيني الشيك. راه الشيك سي ان موين دو بايمون،
هي هذه لا ريميز دو شيك نومبورت با نوفاسيون. لا تستبدل هذيك الحق الأصلي اللي هو الخلاص، ماشي تعطيني ورقة شيك. L'extinction de celle-ci ne se perd que par le paiement de chèque. هاد l'obligation ما كتمشي حتى كيتخلص لو شيك، ماشي عطيتيني لو شيك راه صافي راه ولينا انا وياك، لا حتى كيتخلص هداك الشيك. Une action contre le tiré qui a provision، هذاك لو بورتور نيغليجون يقدر يتابع هذاك لو تيري اللي عنده بروفيزيون. Une action cambiaire contre le tireur qui n'a pas fait provision، يتابع هذاك لو تيرور اللي ما كانش عنده بروفيزيون وحط هذاك الشيك. Or celui-ci reste passible du pénal, mais il convient de signaler que ces règles ne s'appliquent que pour l'exercice de l'action cambiaire. هاد لي ريغل اللي دوينا عليهم ديال البروتي وديال البريسكريبسيون هذا كيتعلقوا بهذاك المتابعه المصرفيه اللي كيأثرها الدروا cambiaire. Pour l'exercice de l'action pénale, le porteur n'a pas besoin de faire dresser proté. باش تتابعوا ماشي في اطار القانون المصرفي ما كتكونش ملزم باش دير هاد البروتي. Et l'action publique ne s'éteint pas par le délai de prescription de l'action cambiaire. هاد المتابعة العامة ما كتقادمش بتقادم l'action comme domaine délictuel. L'infraction ne s'éteindra que par la prescription correctionnelle de 4 ans. هنا في l'action publique la prescription هي 4 سنين، يعني كتار من 6 ديال الشهور أو عام بالنسبة للثالث. وحيت دايرة فحال هكا هاد l'action publique en pratique tous les porteurs de chèques sans provision préfèrent recourir au pénal، كيبغيو يمشيو لهاد البينال vu son caractère répressif par rapport au système cambiaire. Mais actuellement le système bancaire s'est imposé préalablement au système pénal. ولكن حاليا خاصك ضروري دوز بهاد المتابعات اللي هما في اطار لو سيستيم بانكير حتى الا ما قضيتيش في هاد المتابعه هذه عاد باش كتابعوا بينالمون هذاك لو بورتور لو تيرور لي زوبليجي او لو تيري. سالينا هاد لا بروميير سيكسيون. ان شاء الله نبداو عاوتاني هاد لو سيستيم بانكير شنو فيه. La philosophie de ce système consiste à assujettir les banques à certaines obligations. Les banques عندهم واحد الواجبات خصهم يقوموا بهم tout en les soumettant à un système de responsabilité ومسؤوليات et en permettant à leurs clients de réparer leurs incidents اللي كيسمح لهم باش يخليو لي كليون ديالهم يقوموا بالعمليات ديالهم على في احسن الظروف. هادشي ان شاء الله نشوفوه في الفيديو الجاي، غنحبسو هنايا. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير ولا كتبوا لي في لاباج فيسبوك ايكو ستودنت، نجاوبكم في اقرب وقت. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.